السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم جميعا. أصعب سؤال في تاريخ البيولوجيا إن لم يكن في العلم التجريبي المعاصر كله: كيف نشأت الحياة؟ كيف ظهرت الحياة؟ أكبر تحدي يواجه العلماء في جامعات العالم وفي المراكز البحثية المعنية بنشأة الحياة. احنا وصلنا لعمق أعماق الذرة، والتلسكوبات والمسبارات الفضائية بتجوب العالم من حولنا لتحكي تاريخ الوجود. حفرنا آلاف الأطنان من الصخور الصلبة الرسوبية والطينية والرملية بحثا عن جواب لهذا اللغز، ويبقى اللغز كما هو. تمتلئ المكتبات بأكوام من الكتب والتخمينات البحثية والفرضيات اللا تجريبية في تحليل أصل الحياة، ويبقى اللغز كما هو، يبقى التحدي كما هو، وكأننا لم نكتب في حله شيئا بعد، كأننا لم نخطو خطوة واحدة في تحليل هذه اللحظة العجيبة، لحظة ظهور الحياة على الأرض. لم نشهد بحثا علميا معتبرا في تحليل كيفية نشأة الحياة، ويبدو أننا لن نشهد في المستقبل القريب. قال ربنا سبحانه: ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم. أي عالم بيولوجي، أي كتاب، أي بحث يقول لك نشأت الحياة من خلال نقط، اقفل البحث. اعلم أنك أمام مهرج وليس عالم. لا يوجد عالم محترم اليوم يعرف كيف نشأت الحياة على الأرض. أي حد يقول لك العلم يعرف كيف نشأت الحياة فهو إلى حد كبير بعيد تماما عن العلم. اللغز الأعجب من هذا اللغز والأكثر حيرة ودهشة إننا مش عارفين ننتج حياة ولا عارفين معنى كلمة حياة. لدينا الحواسيب، لدينا المعامل العملاقة، لدينا كل الإمكانات المخبرية، لدينا المواد الكيميائية لنمزج كل هذا وننتج حياة. للأسف لم نستطع حتى الساعة، لم نتقدم ولو خطوة واحدة للأمام. What we never observe ever is non-living chemicals forming a cell. So in a sense, we have a field of research where the important action has already happened. كيف لهذه الجامعات والمواد الكيميائية والعقول الجبارة، كيف لها جميعا ألا تعرف أن تنتج ولو أبسط صورة من صور الحياة؟ ومع ذلك يصر الملحد أن الحياة نشأت بالصدفة في بيئة الأرض الأولى. وهذا يبين أحد الإشكالات الكبرى التي تواجهها النظرة الإلحادية المادية. فدعاة الإلحاد والمادية يقحمون تصورات غير معقولة لشيء يبدو مصمما بطريقة مدهشة. وهنا قد يطرح بعضهم سؤالا هاما، يقول لك: نعم، نحن لم ننتج حياة ولا نعرف معنى حياة، لكن عمر الأرض كبير ويجوز استعمال المنطق الاحتمالي للحديث عن بداية الحياة على الأرض. وإن كان الاحتمال شبه مستحيل لكنه يبقى احتمالا. هل هذا الكلام صحيح؟ ينفع نتكلم بقانون الاحتمالات عن بداية الحياة؟ دي للأسف أكبر مغالطة يتمنى أن يوقعنا فيها الملاحدة. عندما تبدأ في حوار من هذا النوع وتبدأ تدخل معاه في باب الاحتمالات، فأنت هنا قفزت على الضرورات العقلية دون أن تدري. المنطق الترجيحي الاحتمالي لا يكون إلا في الممكن العقلي. لغة الاحتمالات تكون فقط في الممكنات، في الحاجة الممكنة. أما كون كل البشر بكل ما أوتوا من عقل وسواعد ومكائن وجامعات ومراكز بحثية لم يستطيعوا أن يوجدوا حياة، ثم تزعم أن هذا ممكن عقلي في بيئة الأرض الأولى العشوائية وتبدأ في عمل احتمالات رياضية، فهذا سخف لا يطاق. لحظة بداية الحياة لا يمكن وضعها في باب الاحتمالات. قال ربنا سبحانه: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. ما معنى الحياة؟ لا أحد يعرف. كيف ظهرت الحياة؟ لا أحد يعرف. هل تستطيع إيجاد حياة بكل ما معك من قوة؟ لا. طيب أمال احتمالات إيه وهبل إيه اللي عاوزين ندخل فيه؟ يعني إحنا نعرف نعمل طيارة، ممكن نحط
في باب الاحتمالات أن عاصفة تحول مجموعة وكومة من الخردة إلى طيارة، لأن ده ممكن عقلي وإن كان أقرب للمحال. أما المحال نفسه فليس له علاقة بباب الاحتمالات. طيب أمال ما معنى تجربة يوري ميلر؟ تجربة يوري ميلر اتعملت سنة 52 في جامعة شيكاغو على يد 2 من العلماء، واحد اسمه ستانلي ميلر والمساعد بتاعه واسمه هارولد يوري. التجربة دي بتبين كيف أن الميثان والأمونيا ممكن يتحولوا إلى أحماض أمينية. إيه علاقة ده بالحياة؟ الأحماض الأمينية هي تركيب كيميائي ممكن تملأ بها أحد المحيطات. هل تستطيع أن توجد من هذا المحيط الممتلئ بالأحماض الأمينية أبسط صور الحياة؟ هذا هو السؤال. ما أنت عندك الأحماض الأمينية في كل مكان، اعمل منها حياة، وفر كلامك. الغريب بقى ان الهيدروجين اللي هو اساسي في تجربة يوري ميلر، اللي بيحول النيتروجين الى امونيا وثاني اكسيد الكربون الى ميثان، ده مش موجود اصلا في بيئة الارض الاولى، لانه فور خروجه من البراكين بيتسرب بسرعة إلى الفضاء. يوري وميلر افترضوا ان 76% من بيئة الارض الاولى كانوا هيدروجين عشان يمشوا المعادلة، وعملوا التجربة على الأساس ده. المشكلة الأغرب إن هم افترضوا إن مفيش أكسجين، لأن وجود أكسجين معناه تدمير الميثان إلى ثاني أكسيد الكربون والماء، لكن لو مفيش أكسجين يبقى احنا ما عندناش طبقة الأوزون، وده معناه إن الأشعة فوق البنفسجية Ultraviolet Rays والأشعة الكونية هتوصل للأرض، وده يؤدي إلى تدمير الأمونيا فورا. ففي كل الحالات مش هتظهر عندنا لبنات الحمض الأميني، والحمض الأميني زي ما قلنا ملوش علاقة بمفهوم الحياة. الأحماض الأمينية مهما ازدحمت واتعملت عليها تجارب لن توجد حياة. الحياة شفرة، الحياة معلومة، الحياة ليست مجرد مادة، الحياة نظام معلوماتي. للأسف ده اللي بيحاولوا ينفضوا له. كل كائن حي جواه شفرة من الدي ان ايه، شفرة مكتوبة حرفيا. مفيش كائن حي من غير ما تتشفر وظائفه داخل الدي ان ايه بتاعه. الدي ان ايه اللي احنا بنسميه الجينوم اللي جوه نواة الخلية. عينك متشفرة داخل الدي ان ايه بتاع كل خلية من خلاياك، لون شعرك، طولك، البروتين داخل العضلة، لون جلدك، كلك متشفر داخل الدي ان ايه بتاع كل خلية من خلاياك. كل كائن حي مهما صغر او كبر كده. فكرة تشفير المعلومة دي قضية مدهشة. ثم كيف تصبح الشفرة كائن حي من لحم ودم؟ كيف كلمات مكتوبة تتحول لكلية والجلد والعضلات ولعين، غدد وأعضاء ووظائف مبهرة لا حصر لها؟ دي بعض أسرار معنى كلمة حياة، دي بعض أسرار الخلق الإلهي. فالحياة ليست مكون مادي وإنما مكون معلوماتي. عارفين جاوبوا على المشكلة دي وقال لك إيه؟ قال لك خلاص في حاجة اسمها عالم من الار ان ايه قبل عالم الدي ان ايه. والله قالوا كده. ودنك منين يا جحا؟ ما الار ان ايه هي برضو نظام تشفيري معقد. الار ان ايه بيحمل شفرة وظيفية معلوماتية تؤدي مهمة محددة، والاهم من ده كله ان فرضية الار ان ايه فرضية سخيفة، لان الار ان ايه بطبيعته ضعيف ولا يظهر الا داخل خلية حية حتى يكون حافظة مؤقتة للمعلومات. Working with RNA is extraordinarily difficult because it's so delicate. It's meant to be a temporary store of information. And as a consequence of its delicacy, it's extraordinarily unlikely that it's going to be useful as some kind of starting point for life. والغريب ان مفيش اصلا اي دليل علمي على فرضية عالم من الار ان ايه قبل عالم الدي ان ايه. انت بتفسر نموذج معقد بنموذج اخر معقد وبتسمي ده تفسير، وعشان كده بتعتبر فكرة عالم الار ان ايه اسوأ فرضية علمية في نظرية التطور، لانها لا تجيب عن شيء ولا تقدم اي حلول. شوية تاني وقال لك في حاجة اسمها فوهات اعماق البحار. الفوهات دي بتزود عالم الكائنات الحية في هذا المكان العجيب بمواد كيميائية مذابة، وربما من هنا ظهرت الحياة. واحنا سؤالنا أين ظهرت الحياة؟
ولا سؤالنا كيف ظهرت الحياة؟ تحس انهم بيلوشوا، والله تحس ان حد ماسك عليهم زلة فبيقدموا اي اجابة والسلام. الظاهر نسوا اصل المشكلة من كتر ما تعبوا في حلها. لكن الضربة الموجعة لهذه الفرضية، فرضية فوهات اعماق البحار، جاءت من قانون كيميائي بسيط. القانون ده بيقول لك ان الماء بيفكك اي تجمع اميني، لان اي تجمع اميني بيفقد جزيء ماء، ولو انت اضفت جزيء ماء هيتفكك. فكيف تفترض ان الحياة نشأت في بيئة مائية؟ وعشان كده العلماء المعتبرين بدأوا يتجاهلوا هذه الفرضية، كلها تخمينات غريبة، ويقذفون بالغيب من مكان بعيد، رجم بالغيب وليس بالعلم أو البرهان. دي كانت أغلب وأشهر التخمينات اللي بيقدموها في كيف ظهرت الحياة على الأرض، كلها تخمينات بتؤكد على خيبة التحليل المادي الإلحادي. للأسف لو لم توجد إجابة لهذا السؤال اللي هو أساس الحياة، فمن الاحترام للعقل عدم الدخول في الفرعيات اللي هي حدوث التطور النوعي بين الكائنات الحية. انت مش عارف تجاوب لسه على الأساس، لكن هنضطر نتنزل معاهم ونناقش هذه الفرعيات في الحلقات القادمة إن شاء الله من سلسلة نظرية التطور من الألف إلى الياء. والسلام عليكم.